مساء الخير. مساء النور، تفضل، أي خدمة؟ شكرا. اكو اعلان بالجريدة انه عندكم وظائف شاغرة بشركتكم. نعم، عندنا وظائف شاغرة. شنو اسم حضرتك؟ اسمي نادر. أهلا بيك. من وين أنت نادر؟ وين تسكن؟ اني من الكاظمية بس اسكن بالمنصور. شقد عمرك؟ عمري 33 سنة. شنو تشتغل هسه؟ والله اختي اني هسه ما اشتغل، عطال بطال، ولهذا السبب اني هنا. إيه أخويا، شركتنا جديدة وإحنا محتاجين سايق ومحاسب وسكرتير ونجار ومهندس كهرباء ومساعد مدير. أنت على أي وظيفة تريد تقدم؟ اني عندي شهادة بكالوريوس بإدارة الأعمال من جامعة بغداد، وخبرة 5 سنين بمجال المحاسبة. خوش لعد، هاي استمارة وظيفة المحاسبة، اترسها كلها واحتاج هويتك. أشكرك أختي هواية، وبلكي هالمرة أحصل الوظيفة واشتغل. ان شاء الله اخويا، احنا نخابرك بعدين. شكرا أختي. اهلا بيك.